مشاهدي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. إلى حضراتكم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية، ولكن قبل نشرة الأخبار إلى حضراتكم هذا التنويه. سيجري فخامة الرئيس أفورقي في تمام الساعة 8 مساء يوم غد السبت 8 مقابلة مع وسائل الإعلام المحلية بمناسبة السنة الجديدة 2022 حول التطورات الإقليمية والأوضاع الداخلية، وستنقل المقابلة عبر الفضائية الإريترية وإذاعة الصوت الجماهير الإريترية. وزارة الإعلام 7 2022. فيما يلي إلى حضراتكم نشرة الأخبار، وأستهلها بأبرز ما جاء فيها من أنباء. إصابة 51 مواطنا بفيروس كورونا اليوم. إدارة الإقليم الأوسط تقيم تنفيذ برامج تنموية وتطوراتها. الاتحاد الوطني للشباب والطلبة يضع خطة استراتيجية. أمريكا واليابان قلقتان بشأن الصين وتسعيان لتعاون دفاعي جديد. ماكرون يستقبل رئيسة المفوضية الأوروبية في باريس. إفريقيا تتخطى عتبة 10 ملايين إصابة، ومنظمة الصحة تتحدث عن تسونامي وبائي. أهلا بكم من جديد. أعلنت وزارة الصحة بأن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم في مراكز العزل والفحص في الإقليم الأوسط أظهرت إصابة 51 مواطنا بفيروس كورونا، وظهرت إصابة واحدة في مركز العزل و50 إصابة في مراكز الفحص، بينها 5 إصابات في جزباندا، و4 في قدايف، و4 في قجرت، و3 في وسط المدينة، و2 في دعر قاولوس، و2 في سنبل، و2 في قشت، و2 في فيلاجو، و2 في مايتشهوت، و2 في كتمولع، وإصابة واحدة في كل من آخرية وأبشاول وقحوتة وأربعة اسمرة ودنب سنبل وعداق حموس وعد سوكدو وعد أبيتو وميت مناي ومعسكر دندن والفرومايو وستانت أوتو وقشناشم، وإصابة واحدة لمواطنين قادمين من عد دخالة وعرزة وعد قيح وابن حيلي وصنعفة وكرن ودق محاره ومصوع ومندفرة. في غضون ذلك شفي 38 مريضا من كورونا كانوا يتلقون العلاج في مستشفيات الإقليم الأوسط، وتوفي مريض واحد من الإقليم الأوسط يبلغ من العمر 76 عاما. بهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 8262، شفي منهم 7903، وتوفي 80 مريضا، فيما لا يزال 279 يتلقون العلاج في المستشفيات. وزارة الصحة 7 يناير 2022. قيمت إدارة الإقليم الأوسط في 5 و6 يناير الجاري تنفيذ البرامج التنموية في عام 2021 وتطوراتها، وبحثت خطة العمل لعام 2022. وألقى المدير التنفيذي في الإقليم السيد زرقيت تولد برهان كلمة الافتتاح، ذكر فيها أن التقييم جرى بمشاركة محدودة احتراما للتعليمات الصادرة لمكافحة فيروس كورونا، داعيا جميع المحاور الالتزام الجاد بهذه الطريقة نظرا لأوضاع الجائحة الراهنة. وأشار التقرير إلى تنفيذ أعمال فعالة ونشطة تمثلت في حماية الآثار القديمة، وبحث تحديث دور العبادة والعمارات القديمة والبنى التحتية والمصادقة عليها، وكذلك متابعة وتنفيذ وكفاءة المشاريع. كما ذكر تنفيذ أعمال مرضية للحد من زواج القاصرات، وإنشاء وصيانة مراكز لتكرير المياه والطاقة الكهربائية، ومكافحة جائحة كوفيد-19، فيما اتخذت خطوات جادة تساهم في التقليل من النواقص المؤثرة على العملية التعليمية، إلا أنه يتبقى الكثير من العمل لاتخاذ خطوات مماثلة. وبحث المشاركون التقرير المقدم بإسهاب، وقدموا آراء وتوصيات فعالة أهمها منح اهتمام أكبر للنواقص السائدة في المؤسسات الصحية، واتخاذ حذر جاد فيما يخص خطوات مكافحة جائحة كوفيد-19 المقلقة، وعلى الإدارات القيام بمتابعة جادة وإيجاد آليات حلول لمشكلة المواصلات في المناطق الريفية وغيرها من آراء وتوصيات. وفي الكلمة الختامية التي ألقاها حاكم الإقليم السيد فساهي هايلي، دعا للعمل بقوة لرفع دخل الإقليم لمزيد من الفعالية والقيام بمراقبة جادة للتجمعات في المناسبات الاجتماعية والدينية لمكافحة كوفيد-19، وعلى المدراء العمل بجدية لتعزيز برامج التشجير.
أعلن الاتحاد الوطني للشباب والطلبة في الاجتماع التقييمي للعام 2021 الذي عقده يومي الرابع والخامس من يناير الجاري تحت شعار ليوعى وينظم ويتسلح الشباب إنه ينطلق للعمل بوضع خطة استراتيجية جديدة. وقيم الاجتماع بالإيجاب الأعمال المنفذة في الشباب والنشء للتوعية والتأطير والتنظيم بالتركيز على الضواحي بعد توقف الدراسة في المدارس والكليات بسبب إجراءات مكافحة كورونا. وأشار الاجتماع إلى نتائج مرضية للمبادرة المتخذة لتقديم التربية الوطنية في الجامعات وتقوية الأندية الشبابية ومسابقة بوية للتثقيف بالتاريخ وتأهيل الشباب العمال وطلاب مؤسسات التعليم العالي. وتوصل الاجتماع إلى تفاهم لمواصلة التدريب في الإدارة والقيادة والعمل لجعل أنشطة التوعية والتنظيم نوعية ومؤثرة في الشباب والطلاب وتقوية برامج التوعية في المدارس والجامعات وتنظيم الأنشطة السياسية والتوعوية بوسيلة تقييمية ونقل مشروع تقوية مراكز الابتكار والاختراع إلى العمل التطبيقي. وقال رئيس الاتحاد الوطني للشباب والطلبة السيد صالح أحمد دين في ختام الاجتماع إن الاتحاد ظل يعمل بوضع خطط استراتيجية لتحقيق رؤاه وأهدافه وينطلق في المرحلة الجديدة أيضا بوضع خطة استراتيجية جديدة بالتركيز على كل جوانب التصدي داعيا لتعزيز دور ومساهمة الشركاء والمجتمع. وأوضح مسؤول الشؤون السياسية في الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة سيد يمان قبرة في خارطة الطريق التوجيهية التي قدمها للمجتمعين إن أكبر برامج عام 2022 يتمثل في تطوير العلاقة مع الدول الشريكة على أساس المصلحة المشتركة والاحترام المتبادل، لأن ذلك لا ينظر إليه بخلاف المهام التي نقوم بها لضمان حماية أمن البلاد وإحلال السلام والاستقرار. فإن على الاتحاد الوطني للشباب والطلبة العمل بمنح الأولوية في برامجه لتنظيم المنتديات التي تطور العلاقات مع الاتحادات الشبابية في منطقة القرن الإفريقي وغيرها. وقال السيد مان قبراب إن تنمية القدرات البشرية من أولويات برامج التنمية، وشدد على وجوب وضع الاتحاد الوطني للشباب والطلبة الاعتبار في كل برامجه لمشاركة ومساهمة شباب المهجر. اتخذ فرع القانون والنظام في مدينة أفعبت خطوة جادة للتخلص من المواد الاستهلاكية منتهية الصلاحية المضبوطة عن طريق عملية المراقبة الدورية الجارية على المؤسسات التجارية. أوضحت مسؤولة الفرع السيدة آمنة محمود إحراق المواد الاستهلاكية التي اشتملت على الحليب والزيت وحب الشاي والصلصة والتمر والبسكويت والخميرة وغيرها من مواد استهلاكية التي قدرت بأكثر من 70 ألف نقفة أحرقت أمام الجهات المعنية. وأشارت السيدة آمنة إلى تغريم أصحاب تلك المؤسسات مذكرة المواطنين لاتخاذ الحذر أثناء أعمال التداول والنظر إلى تاريخ الصلاحية تفاديا للأضرار الصحية البالغة التي تسببها المواد الاستهلاكية منتهية الصلاحية، وعلى التجار منح الصحة اعتبار أكبر والابتعاد عن الجشع. توقفوا سادتي مع فاصل قصير وأعودوا لمواصلة الأخبار. أعرب وزراء الخارجية والدفاع في الولايات المتحدة واليابان اليوم الجمعة عن قلقهم إزاء ما قالوا إنها جهود صينية مستمرة لتقويض النظام القائم على القواعد، فيما يتطلعون لزيادة التعاون في مواجهة التهديدات الجديدة. وعقد وزراء البلدين الحليفين اجتماعا افتراضيا لبحث تحديث وتعزيز تحالفهم الأمني في وقت أدت فيه المخاوف حيال الصين وزيادة التوتر المتعلق بتايوان إلى زيادة التركيز على دور اليابان الأمني. وذكر بيان مشترك صدر بعد المحادثات أن الوزراء عازمون على العمل معا لردع الأنشطة المزعزعة للاستقرار في المنطقة والرد عليها إذا تطلب الأمر. وقال وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن في وقت سابق أن الولايات المتحدة واليابان ستوقعان اتفاقا جديدا للتعاون الدفاعي للتصدي للتهديدات الجديدة مثل القدرات الأسرع من الصوت والإمكانيات الفضائية. وذكر أن البلدين سيوقعان أيضا على اتفاق جديد مدته 5 سنوات يغطي التمركز المستمر للقوات الأمريكية في اليابان التي وافقت بموجبه على دفع 9.3 مليار دولار للمشاركة في تكاليف بقاء القوات خلال تلك المدة.
استقبل الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون رئيسة المفوضية الأوروبية أورسولا فوندرلاين ومفوضين أوروبيين في باريس، ومن المقرر إجراء مباحثات تركز على أولويات باريس خلال رئاسة فرنسا الدورية للاتحاد الأوروبي على مدار النصف الأول من عام 2022. وتسعى فرنسا إلى التركيز على قضايا تغير المناخ والتوصل لاتفاق بشأن الحد الأدنى للأجور بالاتحاد الأوروبي خلال رئاستها التي تستمر حتى يونيو المقبل. وتسعى فرنسا إلى التركيز على قضايا تغير المناخ والتوصل لاتفاق بشأن الحد الأدنى للأجور بالاتحاد الأوروبي خلال فترة رئاستها. تخطت القارة الإفريقية عتبة 10 ملايين إصابة مسجلة بكوفيد-19، فيما تواصل أوروبا تسجيل أرقام قياسية بالتزامن مع تحذير منظمة الصحة العالمية من تسونامي إصابات بكورونا ضخم وسريع يربك الأنظمة الصحية حول العالم. وسجل ما لا يقل عن نحو 400 ألف إصابة خلال الأيام السبع الماضية في إفريقيا، بمتوسط بلغ 44,501 إصابة يوميا. وشهدت القارة السمراء في الأيام الأخيرة مستويات إصابة غير مسبوقة منذ ظهور الجائحة، بلغت ذروتها بين 29 من ديسمبر من العام المنصرم و4 من يناير الجاري. وبدأت الموجة الحالية في القارة السمراء وهي الرابعة بعد أيام فقط من رصد المتحور أوميكرون لأول مرة في أواخر نوفمبر 2021 في بوتسوانا وجنوب إفريقيا. ولا يزال البلدان الأخيران الأكثر تضررا في إفريقيا من حيث الأرقام المطلقة، بتسجيلهما معا نحو 3,500,000 إصابة اعتبارا من 6 من يناير. أعلنت شركة السيارات الألمانية BMW في معرض CES 2022 المخصص للتكنولوجيا عن تقنية جديدة هي تغيير لون السيارة بلمسة واحدة. وكشفت الشركة النقاب عن التكنولوجيا من خلال نموذج سيارة iX Flow الكهربائية الجديدة بنسبة 100%. وسيتم إنتاج سيارة iX Flow قريبا، لكن المركبات ذات الطلاء متغير اللون لن تطأ أرضيات صالات العرض في وكلاء السيارات ربما بعد مدة طويلة، هذا إذا حدث ذلك أصلا. فالشركة الألمانية تصف تقنية تغيير الشكل الخارجي الشبيه بالحرباء بأنها ما زالت مشروع بحث وتصميم متقدم. ووفقا لستيلا كلارك التي قادت المشروع داخل الشركة الألمانية، تمنح هذه التكنولوجيا للسائقين حرية التعبير عن جوانب مختلفة من شخصياتهم أو حتى مجرد الاستمتاع بالتغيير وإعادة تعريف أنفسهم في كل مرة يدخلون فيها سياراتهم. ختاما سيداتي وأساتذتي لنشرة أخبار هذا المساء، أعود فأذكر بعناوينها. إصابة 51 مواطنا بفيروس كورونا اليوم. إدارة الإقليم الأوسط تقيم تنفيذ برامج تنموية وتطوراتها. الاتحاد الوطني للشباب والطلبة يضع خطة استراتيجية. أمريكا واليابان قلقتان بشأن الصين وتسعيان لتعاون دفاعي جديد. ماكرون يستقبل رئيسة المفوضية الأوروبية في باريس. وإفريقيا تتخطى عتبة 10 ملايين إصابة، ومنظمة الصحة تتحدث عن تسونامي وبائي. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل عام. Habereta